انا ما كنتش باغي نخرج كون كان الخبر خارج غير من داك لو كونت انستغرام، حيت هذاك لو كونت انستغرام ما عنديش مشكل انا فيه يكتب اللي يكتب. يكون طعنوا في الشخصيه ديالي، ما غادي نزيدو ما الخير، حسبي الله ونعم الوكيل. اللي خلاني كنتردد وبقيت كنتردد حتى قررت الخروج هو منين شفت انا بالله راسي لو فغي كونت ديال ياسين اللي كاتب هذيك الكتبه. ماشي لو شوك، حسيت بزنزال وسط القلب ديالي، اقسم بالله العلي العظيم الا حسيت بزنزال وسط القلب ديالي فاش قريت هذوك لي فراز كيفاش كيقول بالله راه مشينا للسوق، الوغ كو لي باك ديالي انا ما كيتكونترولوش في السوق. انا خبير مجوهرات محلف ومعترف لدى الدوله الفرنسيه، الخبير الوحيد المغربي اللي معترف لدى الدوله الفرنسيه. ومن بعد راه غادي تشوفوا لي ديبلوم وغادي تشوفوا لي باك ديالي ولي لي بيغ ديالي ما كيتختبروش في اي بلاصه، سواء كان ياقوت، زمرد، الماس يقدر يتختبر عند الذهبيه اللي كاينين في الجمعيه ديال المجوهراتين المغربيين اللي كنتعرفوا بيناتنا وحنا عائله وحده. علاش عثمان فهمتيني باغي يدوز ديك الرساله، وفين ما كيخرج كيدوز ديك الرساله بهذيك التلقائيه، وكيوصل ديك الرساله منين كتخرج من القلب ديالو صريحه كتوصل للناس الحمد لله. وانا ديما كنشوف لي كومونتير كنحس بديك الرساله ديالي وصلات. وشنو هي الرساله ديالي؟ هي بغيت ندير نربط واحد الصيله، ماشي بغيت انا ندير هذه الحاجه، انا بغيت غير ندوز رساله اللي كتنتمي لهاد المساله هذه، اللي بغيت نربط واحد الصيله بين الفقير وشي مسائل اللي ديما الفقير كان كيتصورهم بعاد عليه، ما كيقدرش يفكر فيهم، بحال لو ديامون. انا اش بغيت نقول؟ باش بغيت ندوز هذه الرساله، بغيت نقول بالله الفقير بالله راه ربي خلقك وكرمك انسان، فهمتيني؟ لا فرق بين عربي ولا عجمي الا بالتقوى. جونغ حنا كنا بحال وراه الانسان خلقه الله كيف ما سبق لي قلت في واحد لو جواب قبل. الانسان تخلق وتكرم على اي حاجه في الدنيا، فهمتيني؟ راه الملائكه وطلب منهم الله سبحانه وتعالى يسجدوا لادم. دونك كنبغي نقول حتى داك الفقير راه ديامو مهما وصل الثمن ديالو مهما وصلت هذا ديالها، كنقدر نجي انا ونجبد اون بياس او بيف من المحل، من لي فيترين ديالي، واللي كنلقى مناسبه لذاك الانسان ولا ذاك لو كوبل اللي غنمشي عنده ونهديها ليه، ونقول ليه داك الديامو اللي كان كيبان لك شي حاجه راه نجيبو لك وغتلبسو. اون فوا غادي تلبسو راه غادي ما غتحسش بشي تغيير، وما غتزيد حتى حاجه، ما غتمشي ما غتطلع ما غتهبط ما والو، غتحس بديامون سي ان بليزير. سي واحد الحاله نفسيه زوينه اللي كتحس براسك لابس الالماس، ولكن كيبقى الماس. اللي ضرني في قلبي بزاف هو انه اقسم بالله العلي العظيم ياسين وسهام ترجيت فيهم ماشي الخير. عرفتي كيفاش ديك القصه ماشي اثرت فيا انا، كاع القصص اثروا فيا. قصه دازت خدلاتني، جات هذه القصه هذه عاوتاني معهم، هادو هما اللي ما كنتش كنتصور نهائيا غادي نعيش هذا الامر معاهم. انت قلتي لنا انك انت خبير وماشي اي واحد يقدر اكسبيرتيزي. ماشي اي واحد، كاينين ناس معدودين على رؤوس الاصابع في بلدنا الحبيب، معدودين على رؤوس الاصابع اللي يقدروا اكسبيرتيزيو هذيك الخاتم ياك. والياقوته اللي كانت في هذيك الخاتم اختها هي هذه، كانوا جوج شريتهم بوغ دو بوش ترو اون صافير. غادي نكسبيرتيزيها لكم ونوريكم الفرق بين الحجر الكريم والفرق بين غندير لكم ان تيست بازيك اللي غيفهموا كلشي بين الحجر الكريم وبين الحجر اللي ماشي كريم، اللي كيكون هذا الذهب مع الزيركون. هو هذا ياك، كيكونوا الزيركون كيقدروا يكون في الالوان. هذه هي الياقوته اختها، اقسم بالله العلي العظيم الا اختها. هذه اختها وحده محطوطه في الخاتم ديال ياسين وسهام، وحده بقات هنايا. واش تقدر ترفع التحدي على الكوبل ديال ياسين وسهام؟ ماشي غنرفع تحدي باش نعاودوا اكسبيرتيزيو هذاك، ماشي غنرفع تحدي. ودابا نبقى معاك تيجي وانا يشدوا الطريق من مراكش يجي. واش انا شيء ما كيدخلش للعقل. انا غنخرج امام الملأ وغنقول بالله راه ديت واحد الخاتم اللي هي فيها ياقوته زرقاء صغيره، وفي الجناب ديالها ديامون الذهب ديالها، وما غاتكونش ذهب. مع من كندير الحيله مع الشعب، راني درت الحيله مع الشعب، الحيله ما غنديرهاش مع الله سبحانه وتعالى. هذه سيتي لو بتي صافير اللي بحال اللي في الخاتم ديال سهام. لا ميم كانوا جوج،
كنت غنديرهم دي بوش ترو. يا قوتا غندير لكم لو تيست بين نوريكم ان تيست اللي غيفهموا كل شيء ديال لا كوندكتيبيليتي تيرميك، اللي غادي يفهموا كل شيء ديال لي فري لو فري سافير اي لو فري ديامون اي لي فوس ديال الفري ديال الحق ديال الياقوت الحقيقي وديال الالماس الحقيقي وديال الزيركون اللي كيكون في الذهب ديال بصح، ولكن تيكون احجار اللي ماشي فري. هذا الزيركون ذهب عادي. هذه ياقوته اللي بحال كانت في الخاتم ديال السهام. وهذا الديامون، هذا الخاتم اللي كان تعطى في الخرجه الاولى في المبادره الاولى، وكنت انا مازال زدت فيه لي ديامون في الجناب. هنا لي سامبل وهنا لي ديامون الوسط. هذا تا هو غنديروا ليه لو تيست ما بين لو فري ديامون اي لو زيركون. الياقوته غادي نبداو لو تيست ديالو. ها الياقوته ديال بصح، ها هي ديك الساعه كترياجي بلا كوندكتيبيليتي تيرميك. شوف ماشي، هاي غتل شوف لا رياكسيون لو ديامون. ها لا رياكسيون ديالو ماشي. ها الزيركون فو، شوفي معايا. ممكن حتى رياكسيون. كنظن بلي راه كاينه الكفايه في هاد لو تيست اللي درت. هاد لاباغ كنت عطيت بحال داك لو كوبل ديال القصار، كانوا جاو على غفله وما كنتش مستعد ديك الساعه نعطي الجامون، عطيتهم اون باغ تكتب لا جامون لا والو. كنت باغي نكذب وراه حتى هي درت هاد الجامون، قلت لهم راه حتى القصار خداو الجامون. ديك الساعه جاو على غفله وما كنتش مستعد نعطي ديك الساعه الجامون. جاو هما اللي قصدني واحد السيد اللي كان معاهم وما قدرتش نردهم. خداو اون باغ دو مارياج اللي هي بالذهب والحجر عادي. فاش كيكون الجامون راه كيكون الجامون. ونزيدك فوق هذا الشيء، الجامون سي دي كاليتي الحمد لله. وهذه حقيقه. هاد الجامون اللي كنحط انا في لي بيجو ديالي، حيت انا ماشي ما عنديش سلعه كثيره، عندي كيلكو بيجو حيت كنخدم كوم ارتيست، كندير فيه لا ميور كاليتي ديال لي جامون. l'une des meilleures couleurs et l'une des meilleures puretés VVS1 F couleur. هذا الدبلوم دونيفرسيتي جيمولوجي لو دوغ اللي كان الاب الروحي ديالي الاول فيه هو عز الدين المسطاري، كنوجد ليه التحيه. هذا انسان من الخبراء الكبار ديال الالماس وديال الاحجار الكريمه في المغرب. هو اللي ماشي تبناني، عاوني مع الوالدين ديالي باش وصلت انا لفرنسا وقريت. وبعد شقاء طويل من 2003 الى 2009 عاد خديت لو ديبلوم اللي كاين واحد في المغرب معترف به، معترف خبير الماس واحجار كريمه معترف لدى الدوله الفرنسيه ريبوبليك فرانسيز يونيفرسيتي دو نونت. عام غير باش يتسينا من عند في المينيستير ديال ليدوكاسيون ناسيونال في فرنسا، حيت ديبلوم ديال الدوله. هنا هذه الصوره ديال الاطروحه ديالي بجنب اكبر الخبراء ديال الاحجار الكريمه في سويسرا فرنسا. هذا ايمانويل فريتش، برنار لاني، الله يذكرهم بخير. رسالتي لحمزه مون بيبي هو انني انا بعيد كل البعد على هذا الشيء، هذا بعيد بزاف. انا خرجت لي تلبيه رساله وباش ندوز واحد الرساله نبيله ونربط الاتصال بين الفقراء والحوايج اللي ديال الاغنياء، وباش نبين لهم ونزيد ونعطيهم كرامه اكثر من باش ما كاينين فقراء اللي تيحسوا بالحقره. كدي ليه الديامون كتقول ليه راه بحالي بحالك الديامون، تقدر يكتبوا لك الله غتلبسو. انا بعيد. وهذا الشيء اللي كيديروا هاد الناس اللي منهم هاد حمزه مون بيبي، اقسم بالله العلي العظيم وحسبي الله ونعم الوكيل اللهم اجعل كيدهم في نحورهم، اما غيدوزوا لهم الله طريف. اقسم بالله العلي العظيم يمهل ولا يهمل، وحق الله العظيم بكل صراحه، حيت كيهضروا في اعراض الناس. واخا يكون بنادم كما كان وشنو ما دار، ربي تيبغي الستره. اذا ابتليتم فاستتيروا ومن تستر على مسلم ستره الله يوم القيامه. واخا يكون شنو ما دار، ربي ما عرفت شنو العبد كيكون كيدير وكيجي وكيغطيه بالحجاب ديالو، وانت وتجي وتبدا تفضح اللي داير الحاجه وتكذب على اللي ما دايرهاش. اقسم بالله ما غدوز لهم طريفه. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم. ومن من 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 المحل ديالي كنقول هذا الدعاء وان شاء الله يستجيبوا لي الله، وما غنعير حتى واحد وما غنجبد حتى واحد، وانا بعيد على هادشي.